أنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت في مساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها فكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما غلام فكان أبوه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا كفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة فيهما تحته كنز لهما فكان أبوهما صالحا فأردت ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تحويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن القمر قل سأدعو عليكم من إنما كان ربك وآتيناه كل شيء سببا فأتبع سببا